مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان. اليوم فيلمر يراجع قصة تاجر المجوهرات اليهودي اللعين بطولة آدم ساندلر. طبعا انت أول ما حتسمع اسم آدم ساندلر أكيد حتتذكر كومة الأفلام الكوميدية التعبانة التلمانة اللي عطانا هي آخر 5 سنين مع حبيبتنا نتفليكس. بس خليني أقول لك إنك اليوم أمام دراما حقيقية رائعة أبعد ما يكون عن التيبيكال ساندلر اللي في بالك. دراما ممتعة قادرة إنها توترك طوال مدة عرضها وتفاجئك وتصدمك وتخرجك راضي. اليوم أعزائي الفيلمرز العظماء فيلمر يراجع Uncut Gems. يا مان سيبك من ساندر لا تضيع وقتنا. I disagree يعني. الفيلم نزل في ديسمبر نهاية 2019 بإخراج السافدي براذرز وتوزيع A24 برودكشنز بميزانية متوقعة ما بين 15 إلى 20 مليون، جابوا منها إلى الآن ما يزيد عن 50 مليون. الفيلم متوفر الآن على نتفليكس، تقدر تروح تشوفه، لكنه ريتد R، فلازم يكون عمرك 18 عشان تقدر تشوفه، ولازم تشوفه عشان تقدر تكمل معايا هذه المراجعة الحارقة الخارقة. اتفقنا؟ Let's go. I made a crazy risk, a gamble, and it's about to pay off. تاجر مجوهرات مهمل كسول طماع خائن لزوجته، لكن على الرغم من كل هذا يحاول انه يكون رجل عائلة صالح، لكن للأسف عشقه للمراهنة وطمعه وبحثه الدائم عن الفوز الأكبر والجائزة العظيمة اللي حتدخل عليه ملايين الدنيا أعماه عن حاجات كثير في حياته. يبدأ الفيلم بحصول هاورد على جوهرة رائعة الجمال جاته من أثيوبيا، كان ينتظرها بشغف لنيته في عرضها في مزاد علني بسعر مخيف، لكن خلال أحداث الفيلم بنشوف أحواله تتقلب وما في ولا خطة هو يحطها تمشي بسلاسة، ويبدأ يراهن مو بس بفلوسه بل بحياته وسلامة أهله لإيمانه وإصراره التام إنه يقدر يوصل في النهاية. الرجل واثق في نفسه جدا. Taking my money all over town placing bets. من أول لحظة في الفيلم وإلى آخر تيك، أنكت جيمز قادر إنه يخليك متشوق ويسمرك في مقعدك إلى نهايته. حياة هاورد يا حبيبي زحمة، كل شيء حواليه يصير بتسارع، ورغم إنه أحيانا يكون معاه المبلغ الكافي من المال إنه يسدد ديونه ويعيش بسلام، إلا إنه دائما يختار إنه يراهن بهذه الفلوس في بحث للفوز الأكبر. ورغم كل التبريرات السخيفة والإهمال والتسيب واللسلسة اللي في حياته، إلا إنك لا إراديا حتلاقي نفسك تتعاطف معاه لأنه يشبه كثير مننا في إنه فعلا عنده بوتنشل إنه يفوز. الرجل رغم كل بلاهته وسكره ودلاخته إلا إنه لما يعمل توقعات في مراهنات كرة سلة تزبط معاه. الآدمي فاهم ويحلل، ما هي صدفة بحتة. في النهاية يكتشف، أو بالأحرى إحنا نكتشف، إنه مهما كنت ماهر ومحظوظ وملتزم وتضحي بكل شيء في حياتك عشان هدفك، ممكن لسبب تافه سخيف ينتهي كل شيء. وفعلا هذا اللي صار في حياة هاوي، انتهى كل شيء في نهاية غير متوقعة مجنونة. بالنسبة لي كنت أشوفها النهاية الأنسب. هاوي أو هاورد يا جماعة إنسان كلب، يعني مستحيل كان حيوقف. حتى لو فاز ترى تتوقعوه كان حيرجع يسدد ديونه ويرجع يعيش بسلام ويصير إنسان ملتزم. لا، الرجل هذا لو فاز بملايين الأرض حيرجع يحطها في مراهنات ثانية، مدمن رهانات وطماع. والسافدي براذرز أعطونا نهايته بشكل رائع جدا. Howard, where's the money right now? Howard, got my money? Howard! Is it too late? بشكل عام الحوارات كانت حقيقية جدا ومنطقية ومضحكة بعض الأحيان. ما حسيت أي من الممثلين قاعد يقرأ من نص مكتوب، خصوصا وسط زعيقهم وتفاعلهم العفوي العشوائي مع بعض اللي كان مزعج أحيانا. ورغم أنه مو كل الممثلين يعني كانوا مبدعين جدا، إلا أنه بطلنا ساندلر بالنسبة لي في أنكت جيمز قدم أحد أفضل أدواره. ساندلر في أفلامه الكوميدية السابقة كنت أشوفه يمثل نفسه، ما قاعد يسوي جديد، بس هنا لا،
قدم دور مختلف تماما، اللهجة، الضحكة، البكية، الثقة الزايدة، كلها طلعت منه مختلفة وحقيقية ووصلتني. عشيقته أيضا قدمت دور جيد رغم أنه فيلمها الطويل الأول، وباقي الكاست أيضا ما أقدر أقول عن أي واحد منهم أنه كان سيء. Black June power, nigga. This is my fucking way. معالجة السافدي براذرز لرتم حياة هاورد كانت ذكية جدا، حركة الكاميرا السريعة، الكتس المتتالية، الموسيقى الصاخبة، كل هذه عوامل شدتني وعيشتني فعلا صخب وسرعة حياة الشخصية. أحب لما يكون شغل الكاميرا والموسيقى في الفيلم يكون فعلا ذو معنى ويخدم القصة، ما هو بس كذا جميل لأجل الجمال، بمعنى إنه حركات الكاميرا والفريمينج والألوان كلها تكون مختارة عناية عشان تخدم القصة وتخدم معاني ورمزيات معينة فيها، وهذا اللي حصل في أنكت جيمز، حرفيا سينما حقيقية. You having a good time? Yes. تقييم فيلمر للسافدي براذرز أنكت جيمز هو 8/10. ختاما أعزائي الفيلمرز، أنكت جيمز يورينا قد إيش صناعة الأفلام هي عمل جماعي. قد ما يكون عندك ممثل موهوب بكتابة سيئة أو إخراج تعبان عمره ما حيطلع معاك فيلم قوي، والعكس صحيح. آدم ساندلر أثبت لنا هنا إنه لسه عنده الكثير يقدمه، وأثبت نفسه لما وافق إنه يمثل في قصة مكتوبة صح تحت إخراج محترم. اكتب لي تقييمك لأنكت جيمز تحت في التعليقات، ورأيك في أداء ساندلر. زر السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، لايك إذا أعجبك الفيديو، ودايما كون فيلم.